شوف، الا دخلتي لل chantier ولقيتي هذا المشكل، الحديد كيبان في ال surface ديال شي poteau ولا شي poutre وبدا كيبان الصدى في الحديد، فراه المشكل كاين في l'enrobage. وشنو هو l'enrobage؟ L'enrobage هي هذيك الطبقة ديال البيطون اللي كت séparer، كتفصل l'acier من l'air، من الهواء والرطوبه، l'humidité. وباش تكون sûr من هاد l'enrobage فراه خاصك ال cale à béton. Normalement على الاقل كنخليو 2.5 سنتيم ولا 3.5 ولا 5 على حسب فين كاين ال bâtiment، فين مصايب هذاك البيطون، واش كاين في البحر ولا كاين في بلاصة فيها gel dégel ولا العافيه. المهم خاصك تشوف les normes ديالك. في ال chantier هنا غالبا كنلقاو هاد les cales à béton اللي كنصايبوهم عندنا، كيتمولاو بحال هاد ال coffrage، وكنصايبوهم على حسب la hauteur اللي عندنا، على حسب la norme. مثلا عندنا خاصنا واحد l'enrobage ديال 3 سنتيم، كنعمرو هذاك ال coffrage حتى 3 سنتيم في la hauteur ديالو. والحاجة اللي ما خاصناش ننساو اللي مهمة هما هذاك les attaches، هذاك الحديد ولا هذاك السلك اللي خاصو يبس في وسط ديك السيمه ولا البيطون، كندخلوه بواحد سنتيم ولا 2 سنتيم باش ن attacher يو après بسهولة في الحديد ديال ال poteau وات ولا ديال ال poutre. ما تنساش دير like و subscribe و partager مع صحابك.